Essayé de prendre un quota limité، معناها نقولوا 20 ولا 30 تذكره. الافلام هذوما تجيو تاخذوهم من عندنا احنا، même plus. معناها انت في الصاله مثلا في المونديال on prendra 50، في الريو on prendra 30. معناها احنا باش ناخذ un quota pour les journalistes، في عوض انتم تاخذوا les billets هذوما من ال guichet، تجيو لهنا بحذانا تاخذ، c'est comme une réservation، c'est une réservation de places. D'ailleurs تتعمل في المهرجانات. احنا ماذا بينا هو شنو؟ باش انتم ما تتقلقوش، واحنا معناها نجربوا نعملوا حاجة منظمه. Un autre point بالنسبة لل les équipes de télé. Les équipes de télé في هذه بالنسبة للصالات. Donc les équipes de télé, les caméras يدخلوا للصالة، يحضروا la présentation du film، عندهم les 3 premières minutes وبعد يخرجوا. Bien sûr، جبنا الافلام اللي باش تراهم كتب. كان vraiment صعيبة ياسر الحكايه، على خاطر قلنا ما نحبوش نبعثوا لتونس، ما نحبش حتى باش نبعثوا لك تشوف الفيلم اللي تحب عليه، على خاطر كان نبعث DVD تو نلقاه يتباع دينار. Donc mais c'est vrai، c'était des engagements يعني personnels. واحد كل افلام اللي انا نعرفهم من قبل عملناهم في السينما du monde في حصلت باش ناخذهم، اما c'est un engagement، معناها كان اي فيلم يخرج ولا حد يدخل يصور ولا، donc لازمنا احنا 5 minutes après la projection on ferme، حتى حد ما يزيد يدخل. انتم بيتكم كان تتفرج في فيلم ويبدا كاين en gare de train اللي هذا داخل خارج يتقلق المخرج، مش باهي للمخرج لا للمتفرجين. Donc 5 minutes maximum، 10 دقائق بعد بداية الفيلم ما عادش حتى حد يدخل. الصحافي يدخل فيلم، وتصير في البلدان الكل، يدخل فيلم يشوف له في الساعة وبعد يقول خليني نخلط على الفيلم الاخر. C'est vrai que ça va poser problème pour vous، mais qu'est-ce qu'on fait؟ شو نخيروا؟ تشوفوا نص ساعه، نص ساعه، نص ساعه، ولا نعملوا نظام 480؟ 480 برشا، معناتها برشا بصراحه، في اطار انكم نقول لك حاجه، في 2010 عملت في الصباح pour les journalistes، جمعه قبل، اسبوع قبل المهرجان، كل صباح نعديو الافلام تاع المسابقه. نجم نعطيك العدد نتاع الصحفيين اللي جاوا، 3 4. عندك un bureau de presse يتلهي بيك، في عود الافلام اللي فما جايينها برشا ناس، c'est sûr. انت تقول فيلم، تحضر ال programme، تقول انا ديما نحبش ديما هكا يصير، الفيلم هذا والفيلم هذا والفيلم هذا، وتعطي ta demande لل bureau de presse نتاعنا، تحجزهم باش تبدا تمشي تتفرج في الفيلم كلها معناها confort. اما خير، اما كيف معناها احنا نحاول، وتستعمل في كل المهرجانات. وقت تمشي المهرجان مش تونس ماك تعملها انت، تبدا مرتاحه، عندك ال ticket نتاعك en plus du badge. معناها احنا نسعاو باش التنظيم رجع احنا لازمنا نتعلموه. ان شاء الله تكون متميزه، خلينا نشوفوها الساعه، احنا نحاولوا باش تكون متميزة ان شاء الله. الصالات قاعدين يكملوا، هكاك نهار السبت في الصباح جاهزين الكل، والافلام قاعدة تجي، معناها oui ان شاء الله. ان شاء الله ما تعرضوش المشاكل كما صار في الدورة اللي فاتت. ان شاء الله. احنا علاش نعملوا في هذه؟ معناها باش تفهم، معناها الدورة اللي فاتت تحكي على الكل، هو راهو الدورة اللي فاتت راهو باش تفهموا حاجة، معناها تجيو تلوموا، تجي واحد يلوم يعذر، ديما نقول هذه. بدلوا الصالات نتاعنا، ما عادش en 35، ولاو en DCP، حاجة جديدة. قاعدة الدولة معناها دعمت أصحاب الصالات باش يعملوا du DCP. Le DCP c'est un nouveau، معناتها حاجة جديدة، c'est qualité نتاع 35، أما c'est صعيبة. عملناو أول مرة، أول مرة، donc وقت اللي صاروا المشاكل. مش معناها من سوء التنظيم، حاجة جديدة، حاجة جديدة والتوا جديدة، التوا جديدة. الجزائر ما عندها حتى صاله DCP. احنا توا لازم نقولوا les choses constructives quand même. فما اربع ولا خمسة صالات في تونس العاصمه، فما صاله في الاميكار، صاله المدار، صاله المرسى، صاله جديدة اللي في المرسى l'Agora. عندنا برشا ويلزم معناها التمرين. les projectionnistes معناها يلزمهم stage، جبنا لهم واحد جديد باش يعاود، فما اللي يعرفوا وما يعرفوش، خاطر c'est une autre manière de projeter، صعيبة جديده، معناها voilà، معناتها ما تعرفوش derrière les coulisses، c'est nouveau. Donc يلزمنا فما formation تاع tous les projectionnistes، فما formation حتى كيفاش pour recevoir les films. C'est des fichiers، tu reçois plus de films، tu reçois un fichier. كل شيء يمشي بالانترنت. 220 فيلم تقريبا، قلتها في الندوة الصحفيه، ما نعرفش كان ونسبه الافلام التونسية على الافلام اللي تقدموا 101 فيلم، خذينا خذاو خذينا وخذاو، خاطر مانيش وحدي، 42 40%. في الصراع المصري. مش معناها كيما تم 66% من الافلام. انا ما شفتوش، حتى في اللجنة اللي شافته ما تخداش اللجنة شافته وانا ما شفتوش. بالنسبة للباقي علاش صراع بالذات؟ وعلاش ما تكونش على الافلام الكل الاخرين؟ علاش ما تخداش فيلم جديد نتاع معز كمون اللي نعرفه؟ معناها ما شفتش الفيلم، علاش بالذات تقولوا صراع ما تخداش؟ زعما يظهر لكم اللي صراع ما تخداش على خاطر jamais de la vie، jamais de la vie هذه. alors là حتى فيلم هو قبل حتى فيلم ما يتفرج على المحتوى، نخلي توا في الجهات باش يبداو نهار 30. نهار الافتتاح، اعطينا فكرة عليه. لا، باش نخليها كلها surprise. من بين الاسماء الحاضرين ولا؟ باش نخليها surprise quand même، باش يكون فما الفيلم هكا قلت لكم، فما فيلم عبد الرحمن سيساكو تومبوكتو اللي الفريق نتاعو التقني وال artistique معناتها برشا توانسه، اكثرهم توانسه، والباقي خليه.